السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بونكرا. كما تتوعدكم هذه القناة دائما انخفاض في الثمن حاليا في السوق العقاري في مدينة مكناس، واليوم حددنا لكم واحد البروجي اللي معروف في المدينة، وبروجي اللي ان شاء الله غادي نزيد نعرفوا عليكم اكثر في هذا الفيديو هذا، ديال واحد الشقق اللي تبارك الله غزالين بمعنى الكلمة، فيهم تخفيض في الثمن، وكذلك المساحة ديالهم تتراوح ما بين 70 74 اللي كاينه في التيتان. اذا نبقاو معايا مشاهدينا الكرام، نخليكم بعض الصور نعرفكم اكثر بعض الصور لهذا الفيديو او هذا العرض اللي غادي نقترحه عليكم حاليا مشاهدينا الكرام، اللي تتواجد بطبيعه الحال في مدينه مكناس قرب الرومبوان باب جديد. البروجي راه سميتو المامونيه، يعني معروف وغني عن التعريف عند بزاف ديال الناس اللي تيزورونا او تيمروا من هذا الدبل فوال المؤديه ما بين باب جديد وكذلك حمريه. اذا بقاو معايا ما تزابيوش، شوفوا بعض الصور وديك الساعه نعطيكم التفاصيل المفصله لهذا العرض او هذه العروض اللي كاينه في هذا البروجي هذا. السلام عليكم من جديد مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم. كذلك مشاهدينا الكرام غادي نزيدو نعرفكم اكثر على هذا البروجي هذا او هاد الشقق اللي فيهم انخفاض، اللي تيمتازوا بواحد الانخفاض ممتاز بالنسبه لهذه الاونه هذه، وكذلك غادي نزيدو نعرفكم على المتكونات اللي كاينين في هذه العماره، وكذلك على الشقه الدخلانيه. اذا بديت لكم من لاسانسور. العماره فيها لاسانسور، فيها الباركينغ ديال الطوموبيل، كذلك العماره يعني كما قلت لكم كاينين 6 لي طرونش في هذا البروجي هذا. 4 لي طرونش تباعوا ما بقيناش تنهضروا عليهم، دابا تنهضروا على 2 لي طرونش اللي بقاو بالنسبه لهذا البروجي اللي سميتو بروجي المامونيه، اللي معروف كما تيوضح لكم في الصوره، راه معروف هذا البروجي والموقع ديالو، وكذلك المكتب راه عندنا في عين المكان. اذا هذا البروجي هذا تيتوفر كما قلت لكم على 6 لي طرونش، كل عماره بوحدها بالباب ديالها بوحدها بالاسانسور ديالها بالباركينغ ديالها، وكل طبقه فيها 4 ديال الشقق. حاليا كما تشوفوا حنا في الكولوار اللي تيربط ما بين الدروج والاسانسور، وكذلك تيربط ما بين 2 شقات اللي جايين في هذا لو بوين، يعني 2 شقات هنايا وجوج شقات اللي غادي نوريكم. هي شقه وحده هي طبيعه الحال هي ديموان
باش نعرفكم على البروجي وعلى الشقق اللي متوفره في هذا البروجي هذا. اذا كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام، يعني هذا الطابق الاول. حنايا بالنسبه للطابق الاول هي تيموان، حنا تنهضروا على الدوزيام ايطاج والتروازيام ايطاج والكاتريام ايطاج. اذا الطابق الاول فيه واحد لاطيراس ما تنهضروش عليه، فقط تنهضروا على الصاله وعلى التيموان اللي محطوط فيه الفراش، باش حتى الناس اللي شافوا يشوفوا واحد الصوره ويشوفوا التفريشه كيفاش تجي بالنسبه لهذه الصاله هذه، اللي بطبيعه الحال كما قلت لكم الثمن 35 مليون، وكذلك المتراج تيتراوح ما بين 70 74 يعني متر. اذا هذه هي لونطري. كما غادي تشوفوا معايا بيبان بلاندي مشاهدينا الكرام، فيهم واحد لافينيسيو زوينه، وحتى النوعيه ديالهم نوعيه خارجيه يعني مستورد من اسبانيا كما تشوفوا مشاهدينا الكرام. حتى الجليج كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام حتى هو ممتاز. بالنسبه لافينيسيو بيضاء، وبالنسبه لي سيبوت كما غادي تلاحظوا معايا جميع لي زاكسيسوار يعني بجوده عاليه. كذلك مشاهدينا الكرام هاد الشقه تتوفر على جوج غرف، تتوفر على كوزينه بالبالكون، وتتوفر على هذا الصالون اللي جاي هنا مشاهدينا الكرام بهاد لا فينيسيون، يعني حتى التفريشه فيه كما تشوفوا غزاله، كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام التفريشه فيه غزاله. وكذلك دائما تيمون تعطي واحد الشكل وواحد الصوره للمشاهد الكريم باش يشوف التفريشه كيف تجي، ويشوف عباره ويشوف قياسه بالنسبه للصالون. كما تشوفوا يعني الصالون ممكن يهز جوج طبيلات. كاينه هنايا بلاصه التلفازه كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام. بالنسبه لنوعيه الصباغه اللي كاينه في الصالون هي الصباغه العنبره. بالنسبه للتيفي والفيكس والضو راه كاين اون برونشي مشاهدينا الكرام بالنسبه للصالون. اذا هنايا عندنا النوع ديال الصباغه العنبره كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام. عندنا هنا واحد التريه اللي تشوفوا هي التيموا او الشكل باش تنتوما ان شاء الله ديروا يعني بحال هذا التيموا ان شاء الله باش تشوفوا التفريشه كيف تجي. كاين هنايا لانستالاسيون ديال لاكليم، يعني البريز ديال لاكليم الى الواحد بغى يدير البريز او بغى يدير لاكليم ممكن. كذلك عندنا هنا الشراجم الكتريك، يعني الشراجم تيهبطوا وتيطلعوا بالضوء، وكذلك فيهم الشبيك، يعني فيهم الشبيك ديال الحديد. اذا هنايا عندنا الصالون. تنخرجوا من الصالون مشاهدينا الكرام، تيبقى لنا هذا لو كولوار. هذا لو كولوار اللي مهم بالنسبه لهذا لو كولوار، ممكن الانسان يستغلو يدير فيه بلاصه السنيطقات ديال الصبابات، يدير بزاف ديال الامور فيه. المهم يعني الدخله واسعه وتتعطيك واحد الرؤيه ديال الشقه وفين تمشي وفين تجي الغرف. اذا الكوزينه غادي نهضر عليها بزاف حيت الكوزينه زوينه، فيها بلاكارات كما تشوفوا MDF، كذلك محفور البلاص بلاص الفور الكهربائي، بلاص الثلاجه مشاهدينا الكرام كما تشاهدوا، وكذلك هنايا بلاص الهبوط. الجليج النوعيه ديالو زوين، يعني MDF كما تشوفوا تلاحظوا يعني معاصر هو اللي كاين دابا حاليا كما تشوفوا النجوره. وكذلك كما تشوفوا هذه الكوزينه اللي فيها واحد الباب هنايا. حنا ما غاديش نخرجوا لبرا حيت برا كاين لا طيراس، كما قلت لكم تنهضروا على البريمير ايطاج، حنا تنهضروا على الدوزيام بالنسبه للشقق، والتروازيام والكاتريام. كما تلاحظوا هنايا في الباب كاين بالنسبه للدوزيام ايطاج كاين بالكو، يعني تتستافد من واحد البالكو كاين الاطلاله ديالو على هاد لا طيراس. بالنسبه للدوزيام والتروازيام والكاتريام مازالنا شقق، وتنأكد عليها باش الناس حتى الا شافت الفيديو تفهم على واش تنهضر. وتا ربما الانسان الا بغى شقق كبارين راه ممكن، حيت حتى هاد الشقه راه تتباع. هي هاد الشقه المساحه ديالها كبيره باش بلا طيراس، بواحد البتيت لاكور هنايا كاينها هو على الباب، كاين واحد البتيت كور اللي تعطي المساحه لهاد الشقه اللي في بريمير ايطاج اكبر على هذوك الشقق اللي كاينين في الدوزيام ايطاج ولا في التروازيام ايطاج ولا في الكاتريام ايطاج. حنا تنهضروا على المتراج 70 74 وتنهضروا على الثمن ديال 35. ولكن الانسان الا بغى شقه كبر ولا في صاله كبر راه مازال عندنا شي حاجه في هاد الطرونش اللي مازال، يعني جوج لي طرونش اللي مازالين في هاد البروجي كامل. اما البروميير والدوزيام والتروازيام والكاتريام راه تباع. اذا نزيدوا نشرح لكم اكثر الشقه اللي عندنا هنايا. ملي تنخرجوا من الكوزينه كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام، حتى الكوزينه شفتوا هاد الدجاجه هذه بالنسبه للباب اللي مضببه عطاتها واحد انها تتمتاز بالكوزينه. وكذلك عندنا كما تشوفوا البيبان كاملين ديال لي طواليت ديال كلشي بحال. هنايا طواليت عندنا روميه وحده، حيت كاينين جوج طواليطات اللي بطبيعه الحال في هاد الشقه. هذه الطواليت الاولى اللي كاينه روميه. من بعدها تلقاو هاد الغرفه هذه اللي كما تشوفوا مشاهدينا الكرام التفريشه ديالها شنو هازه وشنو فيها. ممكن تهز حتى جوج يعني ناموسيات ديال الدراري الصغار. هنا فقط عطينا واحد لو تيموان ديال ناموسيه وحده بالنسبه كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام غرفه ديال الدراري هذه.
وتعطات واحد لي تموان اللي زويون كما تشوفوا التفرشه ديالو زويونه على حقها وطريقها. اذا هذا هو الفيديو اللي بغيت نزيد ناكد لكم ان الشقق اللي متوفره بهذا الثمن هذا تتواجد في الدوزيام ايطاج والتروازيام ايطاج والكاتريام ايطاج. الثمن جد مناسب ومنخفض لواحد الدرجه يعني ممتازه. الانسان يستغل الثمن، يستغل حتى الموقع، يستغل حتى لا فينيسيون اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام، فينيسيون ديال السكن المتوسط بامتياز. وكذلك كما تشوفوا هذه الطواليت والدوش اللي كاينين بالنسبه الدوش مشترك مع الطواليت واللافابو فاصل. اذا كما تلاحظوا كاينين جوج لي طواليت ديال الروميين كما تنقولوا، كذلك كما تشوفوا الجليج ممتاز مشاهدينا الكرام، زائد بعض لي زاكسيسوار اللي تيعطيو جماليه اكثر بالنسبه لهذا الدوش هذا. اذا مشاهدينا الكرام يعني الصوره ديال الشقه راه واضحه، الثمن ديالو واضح بالنسبه للدوزيام ايطاج، تروازيام ايطاج، كاتريام ايطاج. ربما الانسان يجي يقول لك بغيت البريمير ايطاج، البريمير ايطاج كاين فيه لا تيراس اللي تعطي فيه واحد المساحه كبيره. وكذلك كما تشوفوا مشاهدينا الكرام الستيل ديال هذه الغرفه هذه اللي غادي نوضحوها اكثر لكم انها جات يعني غرفه لي باغو، يعني في هذا الكولوار هذا تنزيدوا تلقاو شرجم كما تشوفوا مشاهدينا الكرام اللي فيه كما تشوفوا الجاج ديالو والحديد ديالو، وكذلك فيه يعني الريدو الكتريك. وبطبيعه الحال كاين بلاكار هنايا، بلاكار اللي بالام دي اف ممتاز كوليس كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام، وكما تلاحظوا التفريشه اللي جات زوينه على حقها وطريقها. اذا مشاهدينا الكرام تعطيتكم معلومات اكثر ووضحنا لكم اكثر بالنسبه لهذا البروجي. هو بروجي اللي سميتو المامونيه، معروف في مدينه مكناس، لا بالموقع ديالو ولا كذلك فين كاين بالضبط. هو كاين حدا الرومبوان او ليسي طه حسين او مجاور للشيخ الكامل المعروف في مدينه مكناس، الشارع الدوبل فوا امام اقامه يعني اقامات اللي كاينين قدامين بالنسبه لهذا البروجي هذا اللي قبالته. وكذلك مشاهدينا الكرام اكثر توضيحا بغينا نجيو ونشاركوكم هاد الشقق اللي بقاو لينا، هما شقق اللي من مساحه متوسطه ومطلوبين بزاف بالنسبه للناس اللي باغيين الموقع وباغيين هذه الصاله وهذا الثمن جد مناسب. 35 الى قارنا في السوق راه 35 بون بري، عندك لاسانسور، عندك الباركينغ، وكذلك عندك هذا الصالون الكبير وجوج غرف، يعني ثمن جد مشجع وجد رائع في نفس الوقت. اذا نتمنى انني نكون وضحت لكم اكثر بالنسبه لهذه الشقه او هذا العرض قناتكم عقارات بومكنا. زورونا في الموقع اللي عندنا في عين المكان، يعني المكتب عندنا في عين المكان. وكذلك اللي بغى شي استفسار يتصل بنا، مرحبا به في اي وقيته، حنايا نزيدو نعطيكم معلومات اكثر. كاينين مساحات اكبر وكاينين بروجيات اللي ان شاء الله نزيدو نعرفوكم عليهم. اذا تبارك الله عليكم، فرجه ممتعه. ما تنساوش الدعم ديالكم لهذه القناه، ما تنساوش اللايكات لي جيم، وتبارك الله عليكم، وبارطاجيو اكثر هذا الفيديو مع الناس والحباب.